وقفنا المرة اللي فاتت بعد ما القائد أيوس اتفق هو ورين إنهم يدخلوا قتال مع بعض، واللي هيكسب هو اللي هيملك الفريق التاني، وبتبدأ المعركة. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل لنا اللايك الجميل والكومنت اللذيذ وتشترك في القناة، وما تنساش إن دعمك ده هو اللي بيحمسنا علشان نكمل. وما تنساش برضه تشوف الجزء الأولاني من الملخص واللي هسيبهولك في أول كومنت. وبس كده، يلا بينا. القتال هيبدأ كالتالي: كناري هتواجه الراجل الأقرع أبو سيف ده، وتانية هتتكفل بالبنتين دول. أما نهائي الشامبيونز بتاعنا بقى هيكون بين رين والقائد أريوس. يا ترى مين اللي هيحط على التاني ويملكه للأبد؟ ده اللي هنعرفه دلوقتي. كناري ما بتستناش وبتهجم على الواد بكل قوتها ومن كل حتة، والواد مش عارف يعمل معاها أي حاجة. بس مرة واحدة بيجمع كل قوته وبيحاول يهجم عليها، بس كناري بتصدها بطراطيف صوابعها. الواد بيتعصب جدا وبيبتدي يجمع قوة رهيبة في السيف بتاعه. كناري بتبصله بكل استهزاء وبتطير عليه، وهوب دبل كيك بتشقلطه في الهواء. نروح بقى لتانية اللي بتبدأ تستفز في البنتين وبتقول لهم هتعرفوا تسدوا معايا ولا هتفرهدوني على الفاضي. العيال بيتعصبوا جدا وبيهجموا عليها بكل طاقتهم، بس تانية بحركة واحدة من صوابعها بتصد هجماتهم. العيال اتصدموا جدا. تانية بتضحك عليهم وبتقول لهم ايه يا بنات، ما تشدوا حيلكوا كده شوية. العيال اتعصبوا اكتر وبدأوا يهجموا عليها بتعويذ كتيرة من كل حتة، بس كل ده بدون فايدة، وتانية برضه بتصدها بكل سهولة. البنات بدأوا يكرروا هجماتهم تاني بس برضه بدون فايدة، وبيقعوا على الأرض ومش عارفين يعملوا ايه معاها. تانية بتقول لهم أبدأ أنا بقى، وبتبدأ تفعل التعويذة بتاعتها وبيخرج حواليها طاقة كبيرة. العيال أول لما بيشوفوا المنظر بيترعبوا جدا ودمهم بينشف في جسمهم، بس تانية ما بتقدرش تكمل هجومها عليهم وبتقول لهم كفاية عليكم كده. وبكده ما بقاش فاضل غير قتال رين وأريوس. يا ترى ايه اللي هيحصل؟ بس قبل ما نشوف اللي هيحصل انا حاسس كده ان انت لسه محطتش اللايك. ما تحط اللايك يا اخي. أريوس بيبدأ يستفز رين وبيقول له ودع حبايبك بقى علشان هنخلص عليك دلوقتي، بس رين ما بيخليهوش يخلص كلامه وبيديله بوكس وبيطيره. أريوس بيتعصب جدا وبيبدأ ان هو يهجم عليه بالسيف بتاعه، وطبعا هو ماهر جدا في استخدام السيف فبيقدر ان هو يصيب رين. بس طبعا رين ده البطل بتاعنا فان شاء الله هيقدر يسد قدامه. رين فجأة بيديله بوكس في بطنه وبيوقعه على الأرض. أريوس لسه ما فاقش من البوكس الأولاني، رين بيديله بوكس تاني. أريوس مصدوم جدا وبيقول له أنت جبت القوة دي كلها منين؟ رين بيقول له دي قوتي اللي أنت استهزأت بيها، اتفرج بقى واستمتع باللي هعمله فيك. وهوب بيديله ضربة وبيطيره. أريوس اتعصب جدا وبيستخدم تعويذة البرق وبيهجم بيها على رين، بس رين بيصدها بسهولة وبيهجم عليه بالتعويذة اللي اكتسبها من تانية. أريوس بيقول له التعويذة دي مش هتسد معاك مع اللي عامله فيك دلوقتي، وبيبدأ إن هو يهجم عليه بكمية تعويذ رهيبة جدا. رين بيفادي كل هجماته بس بصعوبة، بس شكله كده بيعمل لأريوس كمين. أريوس لسه هيبتدي الهجوم تاني بيلاقي نفسه واقع على الأرض. رين بيقول له أنت نسيت إن أنا مروض وحوش ولا إيه؟ وبنعرف إن رين كان سايب أريوس يضربه بمزاجه وكان مركز مع الحشرة دي وخلاها ترقصه. أريوس ساعتها بيقع على الأرض وبيبدأ إن هو يتوسل لرين إنه يعفو عنه. رين قال له أنت غلطت في صحاب ودي حاجة مش ممكن أسامح فيها أبدا، وهوب بيديله بوكس بيكسر بيه الأرض تحتيه. تانية وكناري بيفرحوا بيه جدا وبيجروا عليه يحضنوه، وتانية بتجمع فرقة الأبطال وبتخليهم كلهم يعتذروا لرين. أريوس بعدها بيبدأ يحكي لرين عن ترس الحقيقة، واللي بيكون موجود في غابة اسمها غابة الضياع، وبيقوم على حمايته وحش كبير. رين بيقول له ما تشغلش بالك، سيب موضوع الوحش ده عليا. وفعلا بياخد البنات ويطلعوا على الغابة علشان يجيبوا الترس. تانية قالت لرين احنا نحرق الغابة كلها علشان نعرف نلاقي الترس بسهولة، بس رين طبعا رفض، وبيستدعي عصفور وبيدمج نفسه جوه دماغه وبيروح يدور على الترس. وفعلا بيعرف المكان وبيرجع للبنات علشان يمشوا في طريقهم للترس. بيفضلوا ماشيين لفترة كبيرة بس بيلاقوا نفسهم بيلفوا في دايرة وعمالين يرجعوا لنفس المكان تاني. تانية بتقول لهم أنا حاسة كده إن في حاجة غلط، فبتقرر إن هي تستدعي تعويذة كبيرة علشان تعرف المشكلة جاية منين. التعويذة بتوديهم لمكان شجرة كده، وبتكون الشجرة دي هي السبب إن هم عمالين يلفوا في دايرة مقفولة. تانية بتقول له الشجرة دي هي اللي بتعمل فينا كده ولازم نكسرها. كناري بتقول لهم سيبوا حوار تكسير الشجرة ده عليا، وبتاخد وضعيتها وبتستعد خلاص إن هي تكسر الشجرة. بس مرة واحدة بتسمع صوت بيزعق فيهم وبيقول لهم امشوا من هنا. كناري بتترعب جدا وبتروح تستخبى ورا رين، وبيبصوا بيلاقوا جنية طالعة لهم من الشجرة. كلهم واقفين مصدومين ومش مصدقين. رين بيحاول يتكلم معاها بس هي ما بتسمعلوش وبتقول له امشوا من هنا، فبيحاول يفهمها تاني ان هما بيدوروا على ترس الحقيقة، برضه ما بتسمعلوش وبتقول له امشوا من هنا.
رين لسه هيتكلم تاني لقى الجنية بتحاول إن هي تهجم عليه، فبياخد البنات وبيقولوا يا فكيه. بيفضلوا يجروا لحد ما بيوصلوا للغابة وهم مش مصدقين اللي هم شافوه، وبيقعدوا يفكروا هم هيعملوا معاها إيه، لحد ما رين بيقرر إن هم يرجعوا للجنية دي ويتكلموا معاها تاني. رين فعلا بيرجع للجنية وبيتكلم معاها ويقول لها حاولي تسمعيني وشوف أنا عايز أقول إيه. لكن الجنية كانت متعصبة جدا وقالت له أنت شكلك عايز تدفن مكانك. رين قال لها احنا مش جايين نعمل مشاكل، احنا جايين نتكلم بكل هدوء. بس البت ما بتسمعلوش وفعلا بتفعل تعويذة وبتهجم عليه، بس رين بيفضل ثابت مكانه وما بيتحركش. الجنية استغربت جدا وقالت له هو انت ما جريتش ليه؟ رين قال لها ما جريتش علشان انا جاي اتكلم معاكي. البت اتعصبت اكتر وفعلت تعويذة اكبر وهجمت عليه تاني، بس المرة دي التعويذة كانت فعلا هتقضي عليه. بس تانيا وكناري الصديق وقت الضيق بيلحقوه في اخر ثانية. الجنية أول لما لقيتهم بيضحوا بحياتهم علشانه قامت لغت التعويذة بسرعة وسألتهم انتوا بتعملوا عشانه كده ليه؟ البنات بيبدأوا يفهموها انه طيب وجدع وغلبان وما يستاهلش أي حاجة وحشة تحصل. الجنية بتقتنع بكلامهم وبتروح على رين علشان تعتذر، وبيبدأوا يتعرفوا على بعض وبيقعدوا علشان يتكلموا. رين بيبدأ يحكي لها هما جايين هنا يعملوا ايه. البنت بتفهم ان هما جايين علشان ترس الحقيقة، وبتقول له الترس ده موجود في قرية الجنيات بتاعتنا، وانا عامله حواليها حاجز يحميها، ومش هسمح لاي حد ان هو يدخلها ولا حتى انتوا، بس انا ممكن اروح واجيب لكم الترس لحد هنا. العيال بيشكروها وبيقولوا لها تمام مستنيينك، وفعلا بتروح تجيب لهم الترس وترجع على طول. البت بتقول لهم يلا مش خدتوا اللي انتوا عاوزينه، امشوا من هنا. ريم بيشكرها وبياخد الترس والبنات وبيمشوا، بس البت واضح ان هي كانت عايزه تقول لهم حاجه بس منعت نفسها. بس طبعا رين حس بيها ورجع لها، بيقول لها مالك في ايه، احكي لي اللي جواكي. البت بتبدأ تحكي له ان ليها اخت توأم اسمها رونا، احنا الاتنين كنا واقفين مع بعض هنا علشان نحمي القرية بتاعتنا، بس في يوم واحنا واقفين طلع لنا وحش من جيش ملك الشياطين وهجم علينا. حاولنا ان احنا نهجم عليه عشان نتخلص منه، بس للأسف كان اقوى منا وقضى علينا. بس على اخر لحظة رونا ضحت بنفسها علشان انا افضل عايشة، وخلتني انا هربت على طول، وهي دلوقتي محبوسة عنده وأنا مش عارف أعمل حاجة. وبعدها رحت لكبير القرية علشان يساعدني بس رفض إن هو يساعدني، وأنا دلوقتي مش عارف أعمل إيه، ومش عارفة برضه أفضل قاعدة كده وأنا مش عارفة أحمي أختي. ريم بيقول لها ما تقلقيش من أي حاجة، إحنا هنحاول نرجع لك أختك وتتجمعوا ببعض تاني. البت بتتبسط جدا وبتترمي في حضنه وهي عمالة تعيط، وفعلا ريم بيجمعهم كلهم علشان يحطوا خطة يقدروا بيها إن هم ينقذوا رونا من الوحش الكبير ده. يا ترى إيه اللي هيحصل والمعركة دي هتمشي إزاي؟ ده اللي هنعرفه في الحلقة الجاية، استنونا ومش هنأخر عليكم. الحلقة دي كتبها وسجلها ومنتجها وحط لها الحركات والتكات الألدغ اللي كان بيحكي لكم القصة. سلام.